يو أكبر خريطة عالم مفتوح في لعبة MMO. الخريطة والعالم والحيوانات والتضاريس وخلافه ديناميكي بالكامل، محتوى ضخم جدا ومتنوع برا وبحرا وجوا. اللعبة تدعم اللغة العربية بالكامل تقريبا. 11 حرفة كاملين داخل عالم اللعبة، تقدر تبني وتخصص بيتك ومزرعتك وتروض الحيوانات. يقدر عدد من اللاعبين انهم يشيدوا قلعة كاملة لعشيرتهم. تقدر حتى تكون قرصان انت واصدقائك وتبنوا سفينتكم الخاصة وتجوبوا البحار وتصطادوا وحوش البحر وتسرقوا سفن اللاعبين الاخرين. اطلاق اللعبة هيكون في يناير 2024. ذا كوينت فول، لعبة MMO RPG عالم مفتوح جديدة لأجهزة البي سي. شكرا لصديقي سام اللي دلني على هذه اللعبة، ولو أول مرة تشوفونا لايك وسبسكرايب وبتاع بيفرق معانا جدا جدا. فلنبدأ. اللعبة دي هترضي جميع الأطراف تقريبا. كل اللي نفسه في حاجة هيلاقيها في اللعبة دي، الخريطة وعالم اللعبة. نبدأ بحاجة مبهرة للغاية، تسخين كده. مساحة هذا العالم المفتوح هو 2016 كيلو متر، بمعنى ان حجم عالم اللعبة بيوازي تماما واكبر سيكة من مساحة مدينة الغربية في مصر بالكامل. احنا هنا بنتكلم عن مساحة مهولة جدا، لا جدا جدا. وهنتنقل ازاي في المساحة دي كلها؟ اكيد مش بالحصنة بس اللي ظهرت دي. وهل المساحة المهولة دي كلها مجرد فرض عضلات مش اكتر، ولا هتكون مساحة مفيدة وفيها محتوى نقدر نستغله؟ حجم الخريطة فعلا تعتبر من أكبر ألعاب MMO، فأتمنى ما تكونش المساحة دي كلها نقمة مش ميزة للعبة. عالم اللعبة ديناميكي بالكامل، يعني فيه طقوس 4: صيف، خريف، شتاء، ربيع، وفي طبعا الليل والنهار. وطبعا مع كل فصل بيحصل تغيرات كبيرة جدا في الخريطة. على سبيل المثال في الشتاء هيحصل فيضانات والأودية وما شابه بتتملي مية، وإذا كان في عواصف هوائية مثلا هتظهر مناطق جديدة نتيجة التعرية وكده. كمان النباتات والأشجار في منها أنواع هتلاقي عددها أقل جدا في فصل معين عن باقي الفصول. حتى الحيوانات هتلاقي منهم اللي بيقل عددهم جدا في فصل معين زي حيوانات البيت الشتوي مثلا. كمان الطقس ده نفسه هيأثر على مجرى القتال وعلى حالة شخصيتك في اللعبة. في مدن كبيرة عددها كبير وكمان حجمها كبير ومتنوعة جدا، لدرجة ان في اماكن واسعة هتستغرب ليه المساحة دي كلها فاضية. لكن في الحقيقة هي مش فاضية، لان في مدن كاملة هتكون تحت الارض. لو تعرف لعبة أرك إيج فأحييك على ذوقك الرفيع. افضل لعبة MMO من ناحية المحتوى هي لعبة أرك إيج بلا منازع، ولكنها فاشلة جدا. مش موضوعنا. كوينت فول مقتبسة جدا من لعبة أرك إيج، وكمان لعبة اسمها آش أوف كرييشن هنتكلم عنها بعدين. دي الحرف والتجارة. في كوينت فول تقدر تعمل حاجات كتير مش بس قتال بس. اولا بتقدر تجمع الموارد الاساسية زي العاب السيرفايفر بالظبط من العناصر الموجودة حواليك. مثلا تقدر تجمع العناصر من الاشجار والنباتات والصخور وصيد الاسماك وخلافه. وظهر في المقطع تقنية بتسهل العثور على اماكن الموارد القابلة للجمع، تقدر تسميها رؤية الساحر. وكل الحرف تقريبا مرتبطة ببعضها، وكل العناصر اللي بتجمعها مهمة جدا مش مجرد موارد وخلاص. ممكن عن طريق حرفة الطبخ تطهو وجبات تمنحك تأثيرات خاصة، على سبيل المثال الركض أسرع. وممكن عن طريق حرفة الكيمياء تصنع مركبات وجرعات تشفيك انت وأصدقائك، أو تزيد من الدمج وخلافه. طبعا كل ما تشتغل في حرفة أكتر كل ما زاد مستواك فيها. يعني صيد الحيوانات باستمرار هيرفع من مستوى حرفة الصيد، وإذا زاد مستوى حرفة الصيد زادت فرصة العثور على عناصر أكثر ندرة من صيد الحيوانات، وهكذا. تقدر تزرع حيوانات تقدر تزرع أنواع مختلفة من المحاصيل. وزي ما ذكرنا الطقس بيلعب دور كبير في اللعبة. في فصول صعب تزرع فيها أنواع معينة من المحاصيل لأنه مش الطقس المناسب للمحاصيل دي. كمان تقدر تربي أنواع مختلفة من الحيوانات في مزرعتك. حتى الحيوانات في مزرعتك هيأثر عليها الطقس. حيوانات هيزيد إنتاجها في طقس معين، وحيوانات تانية العكس. ونفترض إنك عايز يكون عندك مزرعة بس أنت ملكش خلق الاهتمام بالمزرعة دي. هنا بقى تقدر تشتري عمال أو تأجر عمال، عشان لو هتشتري عمال مش هيكون اسمهم عمال. المهم في عمال هيكونوا في الموضوع للاهتمام بمزرعتك. مش بس كده، العمال دول ممكن يكونوا NPC، يعني شخصيات من اللعبة نفسها، بوتات، أو حتى لاعبين آخرين مثلك تماما. أجل اللاعبين يقدروا يتفاعلوا مع حاجات كتير جدا، منها إنهم يشتغلوا في المزارع الخاصة بلاعبين آخرين. بعد ما تزرع المحاصيل دي وتربي الحيوانات تقدر تستخدمها بالطريقة اللي تناسبك. تستخدمها استخدام شخصي أو تتاجر بيها تبيعها للاعبين آخرين مثلا. عشان تنقل البضائع طبعا هتحتاج تروض الحيوانات اللي هتنقل البضائع عليها. هتنشأ قافلتك الخاصة، ولازم انت تكون مسلح كويس عشان الأعداء اللي هتقابلهم في رحلتك التجارية دي. تقدر تصطاد الحيوانات من الغابات وخلافه أو تشتريها،
وكل حيوان بيكون مميز بشيء مختلف عن حيوان تاني. حيوان يحمل كمية بضائع كبيرة مثلا، وحيوان يحمل بضائع أقل لكنه أسرع، وحيوانات تقدر تسير في الطرق الوعرة وحيوانات تانية لأ. كمان أعتقد مستوى حيوانات القافلة دي نفسها من كتر استخدامها هيزيد مستواها وتكون قابلة للتطوير. على سبيل المثال تزيد قدرة تحملها، أو تقدر تركب عليها سروج وحوامل مستواها أعلى. فركز في التفاصيل دي. في حاجات تانية طبعا تقدر تتاجر بيها، مثلا تقدر تجمع الموارد لصنع الأسلحة وبيعها، تكون تاجر سلاح يعني. أو حاجة أكبر بكتير، إنك تبدأ في بناء سفينة خاصة بيك لوحدك أو مع أصدقائك، أو تشتري سفينة جاهزة يعني، وتعمل أنت وأصدقائك طاقم اللحية البيضاء، وتجوبوا المحيطات والبحار بحثا عن الكنوز والوحوش النادرة لاصطيادها، واستكشاف الجزر المجهولة في أعالي البحار، داخل البحار، في أعماق، في جوه البحر، تستكشف الجزر في البحار. أو اصطياد اللاعبين الآخرين وسرقة قوافلهم اللي بينقلوها أو الكنوز اللي جمعوها. يعني تقدر تكون قرصان بالكامل ومطلوب للعدالة أعتقد وما شابه، زي لعبة أركيج كده. ما تنساش حتى المحيطات بتتأثر بالطقس، يعني أحيانا ممكن يبقى المحيط نفسه هو عدوك بالأمواج المرتفعة وأعاصير البحار. كل ده طبعا باختصار بعض من المحتوى الموجود داخل اللعبة. اللي بعده الاستكشاف. ركز المطورين على استغلال المساحات الواسعة الموجودة في خريطة اللعبة عشان ما تكونش مساحات على الفاضي ملل يعني. فهيكون في تفاصيل كتير جدا وأماكن مخفية مش سهل تلاقيها بسهولة، كهوف ومدن تحت الأرض وحضارات في أعماق البحار. في مدن كاملة تخفي الكثير من الأسرار وأيضا تخفي بداخلها الكنوز. أماكن كتير لاستكشافها، فلازم يكون في أسلوب حركة يساعد على ده. فاللعبة بتدعم أسلوب تحرك وتسلق يشبه لعبة أساسن كريد كده. تقدر تتسلق التضاريس والجبال والمباني والقفز بينهم بسهولة. وفي أماكن بتكون محصنة وتحتوي على فخاخ كمان، فكن حذرا. بعض الألغاز صعب حلها بدون اكتشاف الممرات السرية الموجودة في المكان. كل الأسرار اللي بتحلها والأماكن اللي بتستكشفها بتفتح لك أسرار جديدة وبتتيح ليك أماكن جديدة لاستكشافها. طبعا الاستكشاف والقصة والأسرار وخلافه هيكون ممتع جدا لأنه باللغة العربية، فهتكون فاهم كل حاجة ومستمتع بكل حاجة طبعا، لأنك مش مجرد عايز تزيد من خبرتك وخلاص، لا انت كمان فاهم كل حاجة بتعملها وفاهم القصة بتدور على ايه وفاهم الكلام داير على ايه يعني من الآخر. ما تنساش متعة الاستكشاف الحقيقية بتكون في وجود الأصدقاء، متعة لا تنتهي ولا تنسى، ذكريات للأبد. اللي بعده الفئات. ما قدرتش أحدد هل الشخصيات اللي هنلعب بيها هتكون الفئات فيها معدة مسبقا زي باقي ألعاب MMO يعني، ولا مثلا زي الجامدة جدا جدا سورين اند ليبرتي، يعني الفئة تتحدد بالسلاح اللي بتشيله انت. كل اللي اعرفه ان في 9 انظمة اسلحة مختلفة. شفنا ان في رامي وفي ساحر، تقريبا في ساحر هجومي وفي ساحر داعم، وسيف ودرع، كمان سيف تو هاند، وشفنا اكس. لكن الفئات ككل والنظام الخاص بيها للأسف ما لقيتش حاجة اكيدة يعني. القتال. اللعبة بتدعم القتال ضد الوحوش طبعا، وقتال اللاعبين بين بعضهم، وفي قتال الجلد ضد الجلد، والمنتصر بيسيطر على المدينة والكلام ده كله. لكن بقى القتال نفسه رغم ان الحركة شبيهة بلعبة دارك سول الدحرجة والكلام ده، بس بصراحة حسيت الانيميشن وكمان الافكس غريبين شوية. التأثيرات يعني في الفيديو تحس الضربة كده مش بتديك احساس القوة وان انت فجمت وحش كده، مش عارف اوصفها ازاي، بس وكأنك ماسك عصاية مكنسة بتضرب بيها الوحوش. التأثير مش مشبع خصوصا مع الشخصية اللي ماسكة سيف دي. الموضوع مش متطور يعني. تخيل مثلا نقارن بين اسلوب القتال ده وباسلوب قتال كورونو اوديسي او سورين اند ليبرتي، اخر لعبتين راجعناهم. طبعا مفيش مقارنة، ولكن انا اتمنى ان ذلك يعود على متطلبات التشغيل. يعني اللعبة واضح مش اقوى حاجة كجرافيك وتحريك وغيره، رغم ان في مشاهد زي الفيل ده تحسه حقيقي يعني. في مشاهد وفي حيوانات متعوب عليها بطريقة مش طبيعية. الفيل ده حسيته حقيقي يعني. اللعبة مقارنة بأشقائها تعتبر ضعيفة نسبيا، فما تكونش بقى تقيلة على الأجهزة ويقدر أغلب اللاعبين يلعبوها، لأنه لو عكس كده يبقى ده عبط بصراحة يعني. بشكل عام الفيديوهات اللي قدامنا دي من 9 شهور تقريبا، يعني احتمال يكون الوضع اتحسن كتير. وفي قتال وحوش برا او بحرا، وفي بوس ريت طبعا زي بالارض ده. ما كانش فيه تفاصيل كتير عن موضوع القتال في اللعبة، بس كان فيه انواع مختلفة يعني. في قتال اكيد هيبقى فيه القتال العادي، وفي قتال بالسفن زي ما شفنا في البحر بين اللاعبين، يعني سفينة عليها لاعبين بتحارب سفينة تانية عليها لاعبين برضو. وكان في كلام عن حاجة زي قنوات كده مخصصة للناس اللي مش عايزة PVP، هتقدر تلعب بسلام في قنوات ما فيهاش PVP، حاجة شبه نظام لعبة بلاك ديزيرت كده.
تصميم الشخصية. تقدر تشكل شخصيتك وتتحكم فيها بشكل كامل في اللعبة، وفي أكتر من 100 تفصيلة تقدر تشكل بيها شخصيتك. لون الشعر والجسم والعيون وأي لون تقدر تتحكم فيه، وحجم الجسم نفسه، وجنس الشخصية ذكر أو أنثى، وأوشام وإكسسوارات وخلافه. التفاعل بين اللاعبين. لو زهقت من كل اللي فات وعايز لحظة استرخاء تجربة جديدة، هنا بقى تقدر تزور المحلات او البارات والحانات اللي هيكون فيها لاعبين تانيين زيك، وكمان الاماكن دي نفسها بيديرها لاعبين برضو، يعني المحل ده المسؤول عنه واللي بيديره لاعب مثلك تماما، او انت نفسك تكون صاحب المحل ده. المهم تقدروا تتفاعلوا مع بعض وتقعدوا وتلعبوا سوا العاب ورق زي ورق يوجي مثلا، او كوتشينه مش عارف، او العاب طاوله زي شطرنج او الطاوله او ضمنه، مش عارف هيكون موجود ايه، بس في انواع مختلفه تلعبهم وتلعبوها وانتوا قاعدين سوا على الترابيزه كده. كمان تقدر تشغل موسيقى خاصه بيك تناسب القعده واللعب اللي انت بتلعبوه ده. السفر عبر الزمن. بصراحة ما فهمتش الموضوع ده أوي، ولكن يبدو ان اللاعبين هيكون عندهم القدرة لاستحضار واستخدام عناصر وجدت في أزمنة مختلفة زي عربات المناجم والمناطيد. ده كمان كان فيه قطار وآليين عمالقة. اعتقد اننا هنقدر نستخدم العلم اللي موجود في أزمنة مختلفة، يعني حتى العلم في المستقبل. يعني كان فيه حاجات اللعبة بتدور أحداثها في العصور الوسطى، ما كانش فيه بقى قطارات ومناطيد والكلام ده، فاحنا بنستخدم علم مش موجود في العصر الحالي وانما موجود في زمن مستقبل. مش عارف هنسافر ازاي بالزمن برضو، بس هنشوف وقت نزول اللعبة. منازل اللاعبين. هيكون في اماكن مخصصة في الخريطة للاعبين لبناء منازلهم. تقدر تبني بيتك بالشكل اللي يناسبك والطريقة اللي تناسب اسلوبك، تماما زي البيوت اللي بتبنيها في العاب السيرفايفر. كمان في انواع اساس كتير جدا، واللي هي اكسسوارات مش عارف اسمها ايه، اللي هي الفازات والحاجات دي بتكسكسور بيها المنزل. حتى لو كنتوا اكتر من واحد، يعني تقريبا الجلد هيكون ليه جزيرة كاملة ليهم يبنوا عليها قلعتهم الخاصة. اوكي، معلومات ما تهمكش. نتكلم عن اللي مش مفهوم بقى. اللعبة مطورة بمحرك يونيتي، محرك جبار طبعا، مش محتاجين نتكلم عنه، خليه جنب. انما اللي محتاجين نتكلم عنه هي الشركة نفسها اللي بتصنع لعبة ضخمة زي دي. الشركة دي تم تأسيسها بالكامل سنة 2021، اي نعم من 3 سنين او سنتين تقريبا. عدد موظفين الشركة من 50 ل 200 تقريبا، بمعنى ان الاستوديو ده تأسس مخصوص للعبة دي، ودي اول لعبة يطورها طبعا. الاستوديو مقره الرئيسي في تركيا، وده يفسر طبعا ليه موجودة اللغة العربية. شكرا تركيا. يعني اللعبة دي يدوب بيتم تطويرها من 3 سنين بس. وإذا كنت ما تعرفش، عشان تلعب لعبة MMO قابلة للعب بس محتاج على الأقل 5 سنين تطوير، وعشان تلعب لعبة MMO تستحق انك تقضي وقت فيها وتلعبها محتاجة على الأقل 8 سنين تطوير. تخيل بقى ما خدتش منه غير 3 سنين تطوير. مش بس كده، ده ما تمش اطلاق اي نسخة تجريبية للعبة حتى الان، لا الفا ولا بيتا، ولا نعرف شكل اللعبة غير من المقطعين الدعائيين دول. واطلاق اللعبة كان هيكون خلال الشهرين اللي احنا فيهم دول، شهر 11 و12، ولكن اجلوه شهر كمان، فاصبح اطلاق اللعبة هيكون في يناير القادم. اللعبة زي ما شفنا جامدة بصراحة ومليانة محتوى، والاستوديو ما طلبش اي دعم مادي، فما فيش قلق، يعني مش محتاجين نقلق من حاجة. كمان ما اتأكدتش اذا كانت اللعبة مجانية او لا للأسف، لكن اتأكدت انها مش باي تو وين. حتى قالوا ان في زي نظام يحسن من اللعبة متوفر على ستيم قابل للشراء، يعني بيحسن من جودة الصورة وحدتها، واحتمال كمان بيكون بيحسن من سلاسة اللعبة على الجهاز. فهم عارفين هيجمعوا فلوس ازاي بدون نظام باي تو وين العقيم. يعني صحيح اللعبة تطويرها سريع جدا، ولكن مش مريب بما انهم ما طلبوش حاجة. كمان سمعت على الديسكورد من شخص ما ان الاطلاق اللي في يناير هيكون بيتا، نسخة تجريبية وليس الإطلاق الكامل. طبعا ده كلام غريب، يعني ما علينا، هنشوف بقى وقتها هيكون فيه ايه. كل الروابط اللي هتحتاجها في الوصف. أشوفكم الفيديو القادم على خير. بيس.